قطعوا طريف من المهبل وغادي يزيروا بحال يلاه. السيدة جات هي وراجلها، وراجلها جايبها كيتنهض فيها. كانت ديك الساعة انا مازال كنولد في دار الولادة اللي كانت عندي، وكانت ولدات معنا الولادة ديالها الرابعه، même pas 3 شهور. قلت له نعم سيدي، وحنا كان كيضحك معنا وهي جالس كيتنهصر فيها، هي دايرة النقاب وهو هذا اخواني. هو يقول لنا، قال لنا قلبوها راه تحلات، شوفوا الا تخيطوها ولا شوش ديروا لها. هكا كيهضر معاها. هي مسكينه هي دخلت البلاصة ديال l'accouchement، بدات كتبكي. قلبتها، فعلا كاين ارتخاء في المهبل، ce qui est normal. والده السيدة اربعة ديال les bébés، كل bébé تبارك الله وازن، كان عندها 4 كيلو 200، 3 كيلو 900، يعني ما كاينش شي bébé اللي صغيور. وكانت كتكرش مع كانت قصيوره، كانت كتكرش مسكينه، الكرش ديالها كتكون كبيره. خرجت عنده، قلت له شوف الشريف، اي حاجة في الدنيا عندها حل، وحشومه تقصر لها خاطرها بحال هكا وهي الله والده même pas 4 شهور هادي باش ولدات. قال لي تمشي فين تلعب تعاودها راسها. المهم السيد لا حول ولا قوة الا بالله. قلت ليه شوف راه كاينه عملية غتمشي دير عند gynéco، العملية زعما كدار، غادي تجمع كلشي، يقطعوا طريف من المهبل وغادي يزيروا بحال يلاه بنت. قال لي بشحال هاد العمليه؟ هو كيسحبوا انا نخيطه. قال لي بشحال هاد العمليه؟ قلت له سير عند ال gynéco، mais انا كنظن داير واحد 7000 ولا 8000 درهم. وقال لي 7000 ولا 8000 درهم نمشي نجيب بها مرة اخرى. وشوفوا دابا القمه ديال التمكريب كي دايره. واش انت هذيك المراة داكشي اللي داز عليها قليل؟ كل وجعه يا وجعه، كل مسكينه كل خرجه ديال الراس شنو قاسات، السهير مع الوليدات، جالسة في الدار مكبره بك ومكبره وليداتها. راه حتى هذيك راه خدمه، والدين كيعلمك انك خيركم خيركم لاهله. راه ماشي الدين هو انكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، ولا كتشدوا في الدين هي اللي عجبكم.